بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياء وأنا في نعمته. اللهم فكما أبقيتني له فأبقني لإمثاله. وصل على النبي محمد وآله ولا تفجعني فيه وفي غيره من الليالي والأيام بارتكاب المحارم واكتساب المأثم، وارزقني خيره وخير ما فيه وخير ما بعده، واصرف عني شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أستشفع لديك فاعرف. اللهم ذمتي التي رجوت بها قضاء حاجتي يا أرحم الراحمين. اللهم اقض لي في الخميس خمسا لا يتسع لها إلا كرمك ولا يطيقها إلا نعمك، سلامة أقوى بها على طاعتك وعباده، أستحق بها جزيل مثوبتك وسعة في الحال من الرزق الحلال، وأن تؤمنني في مواقف الخوف بأمنك، وتجعلني من طوارق الهموم والغموم في حصنك. وصل على محمد وآل محمد واجعل توسلي به شافعا يوم القيامة نافعا، إنك أنت أرحم الراحمين. البصر في العين والبصيرة في القلب، العمى في العين والعمة في الرأي، الضعف في الجسم والضعف في العقل، الغلط في الحساب والغلط في الكلام، اللفح من الحر والنفح من البرد، الدرج إلى فوق والدرك إلى أسفل،
الرقعة للثوب والرؤبة للإناء حلا في فمي وحلي في صدري. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياء وأنا في نعمته. اللهم فكما أبقيتني له فأبقني لإمثاله. وصل على النبي محمد وآله ولا تفجعني فيه وفي غيره من الليالي والأيام بارتكاب المحارم واكتساب المأثم. وارزقني خيره وخير ما فيه وخير ما بعده. واصرف عني شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أستشفع لديك فاعرف. اللهم ذمتي التي رجوت بها قضاء حاجتي يا أرحم الراحمين. اللهم اقض لي في الخميس خمسا لا يتسع لها إلا كرمك ولا يطيقها إلا نعمك سلامة أقوابها على طاعتك وعباده أستحق بها جزيل مثوبتك وسعة في الحال من الرزق الحلال وأن تؤمنني في مواقف الخوف بأمنك وتجعلني من طوارق الهموم والغموم في حصنك. وصل على محمد وآل محمد واجعل توسلي به شافعا يوم القيامة نافعا إنك أنت أرحم الراحمين. البصر في العين والبصيرة في القلب العمى في العين والعمة في الرأي الضعف في الجسم والضعف في العقل الغلط في الحساب والغلط في الكلام اللفح من الحر والنفح من البرد
الدرج إلى فوق والدرك إلى أسفل. الرقعة للثوب والرؤبة للإناء. حلا في فمي وحلي في صدري.